السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بحضراتكم مع محاضرة جديدة ولقاء جديد على قناتكم قناة خبير الحماية. النهاردة في موضوعين حبيت أتكلم فيهم. امبارح كان في حادثتين يستحقوا إلقاء الضوء عليهم. الحادثة الأولى كانت حادث مروع في الطريق إلى أسوان، أتوبيس سياحي يقل مجموعة من السياح، وفي مصابين وضحايا. نتمنى السلامة يا رب للمصابين، وبنقدم خالص التعازي لأسر الضحايا. الحادثة التانية كانت في القاهرة، انفجار خط غاز، وتداولت المواقع والسوشيال ميديا الصور، وكانت الصور طبعا شفت التعليقات وشفت الفكرة. هنا أنا حبيت أنوه عن أو أشرح للناس أو أتكلم في جزئية الانفجار بتاع خطوط الغاز. مبدئيا كده الغاز بيتنقل من مكان لآخر عن طريق الخطوط الأرضية. الخطوط الأرضية ديت بتبقى غاز تحت ضغط مضغوط، وبتنتقل من منطقة إلى أخرى، من محطة الرئيسية إلى المحطات الفرعية أو التفريعات اللي داخلة البيوت، داخلة إلى محطات الغاز بتاعت العربيات وخلافه. المحصلة إن الغاز بيبقى ماشي في شبكة موجودة تحت الأرض بأقطار مختلفة. لما بيحصل زي ما حصل امبارح نوع من أنواع، مش هنقول العبث، ولكن حفر غير مخطط أو حفر عشوائي أو حفر دون مرجعية، فبيحصل ان الكباش او الجزء اللي بيحفر ده ما بيبقاش عارف ان في خط غاز تحت، بيكسره بيخدشه. اللي بيحصل كالآتي بالظبط، ان مع اول كسر للخط المواسير بتحصل شرارة بتشعل هذا الغاز اللي بيتدفق بصورة كثيفة، بيطلع بصورة لهب عالي جدا. الصور اللي احنا شفناها والمناظر اللي كلنا شاهدناها بينتج عن كده حريق ضخم. عايز اقول ان الاحتراق ده ما نتخضش، ده يمكن من رحمة ربنا انه بيحصل. ليه؟ الغاز الطبيعي لو ما اتحرقش وطلع بهذه الكثافة هيوصل بعد فترة يؤدي إلى انفجار ضخم لمنطقة التشبع ككل، وممكن يدمر منطقة كاملة. فبالتبعية لحسن الحظ إن بيحصل احتراق مع أول خربشة أو أول خدش، فبيحصل الشرر البسيط ده بينتج عنه إنه بيولع الغاز المتصاعد. في الحالة ديت احنا بنبقى لطف ربنا ان الغاز نتج عنه ان كل اللي طالع بيولع. الخطر بيبقى قدام الناس في اللهب الضخم، الاشتعال الجبار اللي هم شايفينه. الاجراءات المتبعة في هذا الشأن بتبقى غلق المحابس. ليس من الحكمة ولا من الصحة ان احنا نحاول نطفي هذا اللهب. زي ما قلت من الاول ان من ستر ربنا ان بيبقى الغاز ده بيولع لما الانبوب يتكسر، عشان لو الغاز ده اتجمع بكثافة ضخمة في منطقة ما مع اقل شرر او اشتعال لاي حاجة هيعمل انفجار بوم ضخم يدمر حاجات كتير. وبالتبعية اللي بيحصل ان بتتقفل اول محبس. الخطوط دي دايما بيبقى عليها منظمات ضغوط ومراقبة ضغوط، زائد محابس قطع على مسافات مقننة، مسافات ثابتة، بيتقفل اوتوماتيكي المفترض، بحيث لما بيقفل
من المصدر او بداية الضخ، اول خط او اول محبس عند اتجاه الضخ اللي هو بعد قبل الكسر. في الحالة ديت بينتج عنه ان الغاز هيطلع يطلع يطلع لحد ما يخلص لوحده وينتهي. يبقى اذا دور القوات في الحالة ديت بيبقى التأمين ان محدش يقرب للمنطقة دي، ولو حد كان على مقربة يحاولوا يخرجوه من المنطقة دي، لان بيبقى فيه درجة حرارة الاشتعال عالية جدا، ففي خطورة جامة على القريبين من مكان الكسر ده او الانفجار الخط الغازي ده. هو تجاوزا مع انفجار، هو مش انفجار طبعا، لكن الكلام ده بيؤدي الى، لازم نقول حاجتين. لازم نقول ونعترف ان هناك خلل ما، هناك فشل ما، هناك سوء تخطيط، هناك عشوائية جمة. مش اول مرة يحدث هذا النوع من الكسر لخطوط الغاز، مش اول مرة يحصل المنظر اللي كلنا شفناه ده. بالعكس بقت شبه كل شهر او شهرين او 3 شهور بنلاقي حاجة كبيرة كده في منطقة قد تكون سكانية، قد تكون متطرفة شوية او متباعدة شوية. لكن العشوائية اللي انا عايز اقول عليها ان احنا لازم يا جماعة نقول ان في خلل. الخلل ان مفيش خرايط، او مفيش تنسيق ما بين الاجهزة، مفيش تنسيق ما بين الجهات، مفيش حد بيسأل حد، مفيش جهة ما مسؤولة عن كل دول. شيء غريب، عشوائية متناهية. المفروض اللي بيحفر ده او بياخد تصريح، واوقات على فكرة بيبقى معاهم تصريح، وفي اوقات كتير طبعا بيبقى عشوائي، لكن حتى لو معاه تصريح ما بيقولولوش، لان الحي نفسه في اوقات ما بيعرفش ان في اصلا خط غاز في الحتة دي. مثال سريع، في سنة 18 17 2018 2017 حصل نفس الشكل ده على الدائري في التجمع، القاهرة الجديدة طبعا. المهم حصل الاشتعال والمنظر الجبار ده، بل كان اكبر من كده. المهم ان في 3 شركات غاز بيتم دايما التواصل معاهم، انت عندك كذا اقفل لي، انت عندك كذا. ففي النهاية ال3 قالوا ما نعرفش حاجة، احنا ما عندناش خلل في اي خط. المهم يا عمليات مش عارف المحافظة، يا عمليات البتنجان، يا مش عارف ايه. المهم في النهاية محدش عارف هو الخط ده ايه. طب يا جماعة امال مين اللي مولع ده؟ مفيش جهة قادرة تعرف هو الخط ده يتبع ايه. احنا بنتكلم فيه على الدائري وفي القاهرة الجديدة وحاجة يعني. طب ازاي؟ المهم بعد بقى ما لفة ودوران وقصص وحاجات كده، المهم رجعنا لوزارة البترول، يعني هي تتصرف بقى، ما هو اكيد في حاجة تبعها يعني. المهم تبين ان الخط ده عبارة عن خط مش غاز طبيعي، الخط ده خط غاز بوتاجاز. طب الخط الغاز البوتاجاز ده جاي منين؟ طلع انه جاي من مسترد بيؤدي الى المصنع اللي هو بتاع تعبئة الغاز اللي هو في اول العين السخنة، اللي هو في اخر التجمع، في الاخر ده اللي هو على الطريق مسافة طبعا ماشي حوالي 30 35 كيلو. والمهم كان مبررهم اصل ده خط قديم قوي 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 قوي، قبل ما يتنشئ القاهرة جديدة او خلافه ما كانش الكلام ده موجود، ده كان ماشي في الصحراء. المهم اتقفل طبعا وبتاع والكلام ده. طبعا كان في ضحايا، وفي الغالب بيبقى اللي بيبقى شغال على اللودر هو اول ضحية. المهم انا قصد اقول يا جماعة، يعني المخاطبات والكتابات قبل كده كنا بنعمل لكن النهاردة بعد مرور السنين ومفيش اي تعديل، فاحنا النهاردة مفيش في ايدينا غير ان احنا نناشد الداتا، الخرائط، المعلومات، قاعدة البيانات. دي اهم حاجة،
دي اهم حاجة يا جماعة، يا سيادة المسؤول، يا مسؤولين. الخرائط والداتا هي اهم حاجة. مش ان احنا مستهترين للدرجة دي ومهملين هذه الكيفية، بحيث كل يوم كارثة، كل يوم ممكن يحصل ضحية بسبب ان مفيش خرائط موضحة ومفيش تبادل للمعلومة والخرائط ما بين هذه الجهة وبقية الجهات. لازم كله يبقى عارف ان في خط هنا، لازم يبقى في تنسيق، لازم يبقى في منظومة تتعمل ازاي. اتفضلوا لازم تعملوها، لان هذا يدل على يعني عيب في 2022 ان احنا نقول يا نهار ابيض ده في خط اتكسر، يا نهار ابيض اتكسر ازاي؟ اصل واحد كان بيفحر ازاي؟ المهم جهه حكوميه اللي بتعمل، خدوا بالكم اللي في الحادثه الاخرانيه جهه حكوميه. في الحادثه بتاعت برضو خط السولار اللي هو كان على الدائري برضو، كان كارثه من سنتين، وخط السولار غرق الطريق الدائري، وحصلت حرايق وناس ضحايا كتير راحوا، او عربيات كتيره انتهت و الى اخره. برضه كانت جهة حكومية اللي شغالة. طب يا جماعة الخلل ده إلى متى؟ إلى متى؟ لازم إيجاد منظومة سليمة وتنسيق سليم، بحيث إن احنا الاهتمام بالداتابيز، المعلومات، الخرائط دي أتمنى تكون في نظر كل مسؤول. نتمنى لحضراتكم السلامة، لكن أنا حبيت إن أنا أنوه في الجزئية ديت إن الذعر اللي بيتصاب اللي بيشوفوه الناس فيه الارتفاع اللهب من الحوادث اللي زي دي، لازم يقولوا الحمد لله ده من ستر ربنا إن هذا اللهب إحنا شايفينه، والقوات بتقوم بعملها، بتمنع الحد إنه يقرب وبتبعد اللي كان قريب. لان زي ما قلنا لو الغاز ده تسرب بالضغط ده وانتشر في المكان وما كانش مشتعل اول ما بيطلع يخلص على طول، في الحالة دي كان ممكن يؤدي الى كارثة اكبر. فهي دي المعلومة اللي انا حبيت اقولها لكم. ولذلك نرجع نقول المطافي ما ينفعش تطفي هذا اللهب، لانها لو طفته تبقى كارثة. الغاز هيطلع يملى الجو. اظن اتفهمت وتعرف ليه ايه الفكرة في الموضوع ده. وبالنسبة للأتوبيس السياحي خليه المحاضرة الجاية. شكرا لحضراتكم، وما ننساش اللايك والشير والمتابعة للقناة. تحياتي لكم، شكرا.